السلام عليكم، مساء النور، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جيت اليوم نعرفكم، راكم على بالكم باللي راني مسجله في شركة DXN الرائعه. اللي حاب ينضم لينا لهذه الشركة الرائعة ويكون مع مدربين فعلا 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 عندهم خبرة في هذا المجال، والشركة حلال 100%، وهي فعلا شركة موجودة، شركة ليست وهمية، شركة رائعة جدا. اللي حاب يكون معنا مرحبا به، نتشرف بكم. تواصلوا معي في الواتساب، راح نخلي لكم الرقم ديالي، وكذلك راح نخلي لكم رابط مجموعة تدخلوا ليها. ان شاء الله يا ربي تكون وجه السعد عليكم، وان شاء الله تتوفقوا باذن الله. تحياتي للجميع وشكرا.